صباح الخير. حابة ندير معكم تدبيرة اليوم هذا الغطاء تاع ورقة الزبدة. أو عندك غطاء تاع ورقة الزبدة نفكروا به العلب تاع الطماطم أو تاع المعجون. كي نفتحوها كتدبيرة هاهي كتدبيرة، هاي عندك فكرناها الغطاء تاعها، وهذه كتدبيرة مش الوابل ولا هذا. نحو هذا الغطاء تاع الزبدة ونقطو به علبة الطماطم أو الزبدة، لا عفوا والمعجون. هذه كتدبيرة هاي عندك. شوفوا غطاء ثابت ما يتحرك ما والو، كتدبيرة غطاء تاع علبة الزبدة الداخلي نغطو به، نديرو كغطاء لعلبة الطماطم أو لعلبة المعجون. هذه كتدبيرة. السلام عليكم، نتمنى تعجبكم.